راجلي حب حياتي و10 سنين، تحدينا انا وياه الدنيا بكمالها باش نقدروا نديروا حاجة بسيطة برك وهي عائله. شوفوا معايا الساعات الاخيرة قبل الوفاة تاعو اللي جاتنا على غفله. بعد ما جوزنا وقتنا مع ولادنا كي حوايدنا، خرجنا نحتفلوا بواحد المناسبة راح تعرفوها في اخر الفيديو. الطلعات الرومانسية اللي عندهم الدرت خلاص عليهم، هيا good night. وهنا 6 نوفمبر 2023، حطيت راجلي مع الفجر في مطار دبي رايح للجزائر، كالعادة عنده خدمة. شوفوا كيفاش راح، ما شاء الله بصحته. كي وصل قعدنا كل دقيقة نهضروا في التليفون، كالعادة احنا دايما نهضروا appel vidéo. في ال appel تاعو الاخرى قال لي دوك نعاود لك، ما ترقديش. قلت له صح. شفتو ما عاودليش، عاودت له، شوفوا واش شفت. طريق حياتي. عمري على راجلي مسكين، ربي يرحمك يا راجلي العزيز، راك في الجنة، راك في الجنة، وراك خليت لي أمانة في كرشي وخليت لي بنتك، والله العظيم نخرجها أحسن امرأة في الدنيا. انا سفيرة مليت انا من هاد الموت، خاص نساهم باش نوصل.